السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا شباب عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير، أنا إسلام وده فيديو جديد على القناة، الفيديو ده أنا عامله سريعًا كده ومش هاتكلم كتير ولا هاقول أي حاجة، الفيديو ده يا شباب أنا آخر فيديو منزّله من شهر، لكن عامل الفيديو ده عشان في حاجة لازم الناس تحذر منها، الشخص اللي أنا كنت منزّل عنه الفيديو ده بقى له 3 شهور، كان منزّل الطريقة اللي هي بتاعة التهكير بدون يعني من غير فلوس وكده، ببلاش يعني. اللي هي الطريقة في الآخر كانت طلعت مش شغّالة وأي كلام، غرض الفيديو كان إنه يلبّس الناس في مشكلة الشاشة الزرقا ويحلّها لهم هو ب300 جنيه. الشخص ده عمل فيديو جديد نفس الطريقة تقريبًا، بس الفرق إن هو عامل اللي هي بتطبيق تاني عشان الناس تقتنع تقريبًا مش فاهم. هنا كان عاملها بأندرويد كان بيقول لك نزّل إيه، هنا كده الفيديو القديم، هاقفل الصوت بس، كان بيقول لك ينزّل Odin 3 وتعريفات سامسونج وملف الAB تمام؟ تعالَ هنا كده، خلينا نشوفه بس عمل إيه، اللي هو ملف أندرويد طار ده، بيقول لك حُطّه هنا واعمل flash start والمفروض التابلت يا سبحان الله هيفتح معاك على شاشة الwelcome وخلاص كده التابلت اتهكر ويا سبحان الله زي الفل، أهو فتح كده الكاميرا يعني عشان يثبت لك التابلت شغال أو الكاميرا شغالة، ومش عارف إزاي الفيديو جايب 2700 لايك بس ما علينا، المهم يعني الطريقة مش كانت شغالة وكانت أي كلام، الشخص ده لسه عامل فيديو من 15 ساعة عن نفس الطريقة تقريبًا، لكن بطريقة مختلفة، أهم حاجة بس أقفل الصوت، جايب لك تابلت أهو يقول لك اللي هو أندرويد 16 حماية C، بيقول لك حمّل الملف ده، الملف ده بقى محطوط فيه إيه، وهيقول لك حمّل WinRAR، قال لي يعني حد ما عندوش WinRAR، المهم هتفك الضغط على الملف هتلاقي تعريف سامسونج، وملف الTAR برضه، وبرنامج تالت أو برنامج تاني غير Loading 3 اللي هو Android Utility مكرر. هو بقى الشخص ده بيعمل إيه، جايب بيقول لك برضه دخّل التابلت download mode واستخدم أداة الفلاشر اللي في Android Utility وحُط الملف ويا سبحان الله التابلت هيتهكر وهيفتح معاك متهكر زي الفل. المهم بقى يا شباب التابلت فتح معايا هنا على الشاشة الwelcome تمام، خلّيني بس أدّيكم شوية معلومات. أنا طبعًا حاليًا بقيت شغّال يعني في حوار التهكير ده بأداة مدفوعة، فهاقول لك دلوقتي. التابلت مفتوح على شاشة الwelcome تمام، هو يعمل إيه، هيدوس start عادي ويكمّل إعدادات صح كده؟ يختار كل حاجة مش مهم. يعمل stop manually تمام، يعمل skip الWiFi تمام skip، يعمل next، يعمل skip، يقفل الحاجات دي ما لهاش لازمة كده، كده ولا هتفرق في أي حاجة، بskip كل حاجة تمام لحد دلوقتي تمام ماشي، وبعد كده بقى إيه اللي هيحصل، التابلت هيفتح معاك تمام، هي كده الطريقة بتاعته طريقة ضبط المصنع بتاعته مش شغالة، الحوار ده أنا باتكلم لو أنت يعني بعد ضبط المصنع تمام، يعني هو غالبًا بيعمل ضبط المصنع ده بأداة مدفوعة نفس اللي أنا باستخدمها أو أداة تانية مش مهم، مش هتفرق الأداة. بيعمل الحوار ده في وضع الإيديل، وبعد كده بيدخل للdownload mode ويفلِّش والتابلت متهكر مثلًا، مش متأكد من النقطة دي، لكن المهم يعني اللي هو طريقته مش شغالة وبتجيب لك شاشة زرقا. حل الشاشة الزرقا إيه؟ الفيديو ده، تمام، أنا عامل عنها فيديو من 3 شهور أهو أو من 7 شهور تمام، وشغالة كل التحديثات، بتحمّل أندرويد utility اللي أنا سايبها لك في الوصف والتعريفات وكل حاجة، وبتحل المشكلة بضغط الزرار. المهم، خلينا هنا، هو دلوقتي فتح التابلت المفروض وكمّل الخطوات، التابلت هيفتح معاه كده. زي ما أنتم شايفين في هنا تطبيق أهو لسه مش نزل، وتطبيق لسه مش نزل، وتطبيقات كتير لسه مش نزلت، لإنه إيه، مش فاتح نت، هو دلوقتي هيفتح لك الكاميرا عشان يثبت لك إن التابلت اتهكر، لكن اللي أنت مش واخد بالك منه، اللي أنت مش تعرفه، اللي هو أول ما هيفتح نت على الجهاز، الجهاز هيجيب لك الخطأ ده، اللي هو في الفيديو ده، تمام، خطأ ده، اللي هو ده، أنا كنت عامل عنه فيديو، لو أنت هكرت تابلت يعني عند حد، الأداة بتحط لك DNS في الإعدادات تمام، يعني في الخطوة الأخيرة إحنا بنعمل خطوة أخيرة، بُص أفهمك إزاي، صَلّ على النبي، دلوقتي إحنا بنستخدم مثلًا أنا باستخدم N2 بنعمل الخطوة الأولى دي بنفرمت التابلت وهو فاضي ready عشان حماية فيها طريقة جديدة يعني غير الطريقة اللي أنا كنت عامل عنها فيديو، المهم بنستخدم الخيار ده عشان نفرمت التابلت وهو فاضي ready
لمّا التابلت يفتح معاك على شاشة الwelcome بقى، دلوقتي بتخش جوّه تعمل start وهكذا وتكمّل كل حاجة زي ما الراجل ده عملها وتskip الWiFi. لمّا تدخل جوّه بقى المكان اللي هو فيه ده، المفروض اللي إحنا بندخل على الإعدادات، نفعّل وضع المطوّر، ونفعّل تصحيح أخطاء USB، وبعد كده بقى بتوصّل التابلت بالكابل، وبعد كده بتعمل سماح، والأداة بنعمل بقى في الأداة الخطوة 2 في وضع الADB، يعني بتعمل سماح والأداة بتقرا جهازك، وبتعمل كام حاجة، وبعد كده التابلت بتاعك بيرستر. لمّا التابلت بيفتح خلاص كده التابلت اتهكر، تقدر تفتح الWiFi عادي. بس في حاجة بقى، في DNS بيتحط في الإعدادات، لو أنت شِلته أو غيّرته أو قفلته، التابلت بتاعك بيجيب لك الخطأ اللي هو برضه نفس الخطأ اللي أنا قايل لك عليه، اللي هو ده، اللي هو يرجع إعادة ضبط المصنع والكلام اللي ما لوش أي 30 لازمة ده. فساعتها الحل إيه؟ عشان أنا كنت منزّل فيديو وما كنتش عارف الحل، بس أنا اكتشفته قبل فترة يعني. الحل بسيط خالص، بتعمل إعادة ضبط مصنع من الإعدادات، الرسالة اللي بتيجي لك دي ينفع تطلع منها اللي أنت بتسحبها من تحت، تسحبها من تحت بس فأنت هتسحبها بسرعة، تدخل على الإعدادات وتعمل إعادة ضبط مصنع، هيفتح معاك على الشيل والكم. هتكمّل بقى بطريقة الonline shell المعروفة، والمعروف لا يُعرّف يعني، الطريقة موجودة على القناة قديمة خالص أكتر من فيديو، فيعني الطريقة مش مستاهلة كل الكلام ده، الطريقة سهلة ومعروفة اللي هي طريقة الQR code الonline shell. بتكمّل بالonline shell بتحدد على كل حاجة وبس كده التابلت بيفتح معاك متوكّل. المهم خلّينا في الراجل ده، دلوقتي بقى هو لو فتح نت التابلت أصلًا هيرجع للمنظومة أو مش هيرجع للمنظومة، هيجيب له الخطأ ده. فهو هو حابب بس يجيب كده لإن ما حدش أصلًا هيركّز، لإن الطريقة أصلًا مش هتشتغل يا شباب، يا شباب طريقة ضبط المصنع اللي هو عاملها دي مستحيل تشتغل. ما فيش حاليًا طريقة لتهكير التابلت في وضع الdownload mode، لإن أصلًا مش هينفع، يعني مش عارف أشرح لك إزاي، هو مش هينفع. الNox guard بيمنع الحوار ده، بيمنع اللي أنت أصلًا تعمل أي حاجة في وضع الdownload mode حاليًا. يعني في الفيديو القديم بتاعي أنا كنت جرّبت وكان جاب لي الشاشة الزرقا، لمّا الNox Guard عرف اللي أنا حاولت إيه، أعمل soft أو أعمل أي حاجة. يعني الNox Guard لمّا بيكتشف اللي أنت بتحاول تعمل حاجة في وضع الdownload mode بيمنع اللي أنت تعمل حاجة، وبالتالي بييجي لك الشاشة الزرقا دي، بييجي لك الخطأ ده يعني. وحلها طبعًا بسيط زي ما قُلت في الفيديو ده. فعمومًا يعني أنا حبيت بس أنزّل تنويه وتحذير إن ما حدش يجرّب الطريقة دي. القناة دي كل شوية بيتغيّر اسمها، كل شوية صاحبها بيغيّر اسمها. طبعًا ما أعرفوش ولا أعرف حاجة عنّه، بس يعني الطريقة اللي هو منزّلها دي طريقة مش شغّالة طبعًا بنسبة 100%، والطريقة دي برضه مش شغّالة. اللي أنا بقى عايز أفهمه هو اللايكات دي جاية منين؟ يعني اللايكات اللي هنا دي ال2700 لايك دول جايبهم منين؟ والكومنتات عادي كومنتات fake، بس 150 كومنت، يعني والله يعني مش فاهم إزاي، بس لأ الطريقة fake وكُلّه عارف اللي هي fake ومعروفة يعني، جرّبناها قبل كده وكل الناس جرّبتها وما فيش سبحان الله ولا تعليق واحد حتى بينتقد يعني أو كده. فيعني ده يثبت لك أكتر الكومنتات fake. طبعًا دلوقتي هيروح بقى يكتب لنفسه في الفيديو الجديد كومنتات سلبية عشان إيه، يعني يخلّي الناس تقتنع اللي هو الطريقة شغّالة وكل حاجة واللي هو يعني مش بيعمل أي حاجة. المهم باختصار شديد يا شباب صلّوا على النبي، الفيديو ده معمول عشان أحذّركم. الفيديو ده أو أي طريقة تعرف أو أي طريقة تهكير مكتوب لك اللي هي في وضع download mode ما تجرّبهاش، هتجرّبها هييجي لك شاشة زرقا، هييجي لك شاشة زرقا روح له بقى كلّمه هيقول لك 300 جنيه. اسمع الفيديو بتاعي اعملها ببلاش وريّح دماغك وخلاص كده واتعلّم الأدب وما تعملش الحاجات دي تاني بعد إذنك، وبس ده كان الفيديو بتاع النهارده. آسف إن أنا ما نزّلتش بقى لي كتير، بس عندي مشكلة في الكمبيوتر بتاعي وفي نفس الوقت ما عنديش أفكار، عشان كده أنا هاغيّر محتوى التابلت، يعني مش هاكون المحتوى بتاعي مش هيكون له علاقة بالتابلت، إلا لو لقيت مثلًا طريقة مجانية أو كده هانزّلها، لكن غير كده هيكون له علاقة بأي يعني ممكن مثلًا يكون gaming ممكن مع tech يعني أو كده، ممكن مثلًا مونتاج، ممكن حاجات كتير، لكن يعني المحتوى هيكون منوّع بإذن الله. بس محتوى التابلت هيقل خالص، لإن أصلًا ما عنديش أفكار، أكيد مش كل شوية هانزّل فيديوهات زي دي مثلًا كده حل المشكلة ما فيش مشاكل أصلًا عمومًا غير المشاكل اللي أنا منزّلها، وأنا مش هافضل أكرّر الفيديوهات، أقدر أكرّرها وهتجيب مشاهدات برضه، لكن أنا مش عايز كده، لإن ما لهاش لازمة. وبس يا شباب ده كان الفيديو بتاع النهارده، يا رب الفيديو يكون عجبك، ما تنساش تشترك في القناة عشان تشترك عشان تشوف كل جديد، وبس، مع السلامة.